سلام، مساء الخير، شرف تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب. اليوم جيتكم في ان نوفال فيديو كيما راكم تشوفوا في العنوان. كيما حطيتكم في لونجلي. اليوم جيت باش نحط لكم هاد لا فيديو سبيسيال للفرنسي. دونك مادة الفرنسي تعرفوا انها شويه ثقيليتو. الوغ حبيت يعني هكذا نهنيكم من واحد 3 اسئله 5 اسئله هكذا من با مي بون عندهم يعني في عليهم واحد 5 نقط هكاك. الوغ قلت علاش لا نحط لكم هاد لا فيديو بوركوا با نو. الوغ مش حنطول عليكم. نتمنى ان شاء الله ربي يعجبكم هاد لا فيديو. ما تنساوش انكم اللي يعجبوا هاد لا فيديو حط جيم. الا كنت جديده ولا جديد في القناه اشتركوا في القناه هكذا باش تكبر العائله تاعنا. ومش حنطول عليكم وهيا نبداو ديراكتومون بدون اطاله. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشاء. كيما راكم تشوفوا هنايا في لا بروميير يعني كاستيون راهو دايرنا كال اي لو تيب دو سو تيكست. لو تيب دو سو تيكست انا راني غلط، راني غير وانا ندير في المونتاج وين يعني تولات. لو تيب دو سو تيكست هو توجور هيستوريك، يعني لو تيب هو ديما هيستوريك. الوغ عندنا في هذوك الثلاثه واش راح يسقسيك، راح يقول لك لوتور اي يعني الكاتب هو، سواء يعني تلقاوه ان جورناليست راح يعطيك، ولا ان اكريفان، ولا ان هيستوريان. الوغ هنا راني دايرت لكم الترجمه قدام كل وحده، مي كاين اللي يقول لك كيفاش نعرف. راح نديرو كيما درنا في لونجلي. في الجورناليست في الصحفي راح تلقاو اسم الجريده من الاخر في لاسورس، تروحوا لاسورس تاع التكست راح تلقاو اسم الجريده زائد يعني تلقاو عام يعني سنه معينه. في الاكريفا راح تلقاو اسم كتاب وتلقاو قدامها ايديسيون، ومن بعد تلقاو زعما دار النشر، ومن بعد تلقاو عام معين يعني سنه اخرى. فهمتوني؟ وفي الاستوريان تماك راح تلقاو النص هذاك تاعكم التكست راح تلقاوه متصرف في الباسي سامبل. اوكي. كاين واحد الملاحظه دوك راني كاتبتها لكم، هي لما يقول اختر الاجوبه الصحيحه. هو مرات يقول لك شوازي لا بون ريبونس، من هادو ثلاثه شوازي لي لا بون ريبونس. انت راح تشوازي وحده فيهم. اوكي. مي مرات راح يقول لك شوازي لي بون ريبونس، هنا لازمك تختار زوج. فهمتوني؟ لما يقول لك لي بون ريبونس زوج راح تزيد تختار وحده من هادو ثلاثه وتزيد لهم ان تيموا. هذيك تزيد انت يعني الكاتب راهو شاهد، سواء الكاتب هو الشاهد سواء جاب لنا شاهد معين. نجيو الان للسؤال الثاني. هذا السؤال راهو داير حاله في لي باك. دي هو كال اي لا فيزي كومونيكاتيف دو لوتور ولا دو تكست. هنا واش راح نقولوا توجور يعني لا فيزي كومونيكاتيف هي انفورماتيف. مي كيما يقول لك اوبجيكتيف تاع تكست ولا البوت تاع تكست هنا تقول انفورمي. دونك هنا حاجه تاع ماسكولا اي فيمينا هذه هي. في لا جيستيفيكاسيون راح يقول لك يعني ديما علل، ومن ما قالكش انت لازمك ثاني تعلل. واش راح تقول له؟ تقول له باللي التكست هذا يعني واش التاريخي ولا النص التاريخي هذا لو تكست هيستوريك دوني دي زانفورماسيون هيستوريك سور لو تيم دو تكست. هنا برك يرحم باباكم يعني هذيك تاع سور لو تيم دو تكست ما تكتبوهاش هذيك. يعني انت تكتب التيم تاع التكست اللي عطاهولك يعني ما تعاودوهاش. الوغ انت واش راح تكتب؟ دوني دي زانفورماسيون هيستوريك سور وتحبس لو تيم دو تكست هذاك انت اللي تحدو وتكتبو في البلاصه هذيك. داكوغ ان شاء الله يعني تكونوا فهمتوها هذه. الوغ هذا السؤال الثاني راهو يجي يعني هادو كاع عندهم نفس المعنى، سواء البيوت سواء لوبجيكتيف سواء الاخر لا فيزي، هادو كاع عندهم نفس المعنى يعني ما تهرب لك لا هكا لا هكا. بون نجي للسؤال الثالث. كما راكم تشوفوا هنا لو طون اوتيليزي اي، يعني الكاتب تاعنا لوتور واش هو الزمن اللي استخدمه في النص نتاعو هذا التاريخي. هنا الزمن سواء راح يكون باسي سامبل امبارفي ولا راح يكون لو بريزون دو ناراسيون. الوغ هنا انت كيفاش تعرف؟ تولي للنص تشوف لي فيرب تاعك سي نورمال، ويعني هي في لا بلوبار يعني نلقاهم في البريزون دو ناراسيون. في التعريف لا جوستيفيكاسيون طبعا راح تعلل علاش الكاتب استخدم هذاك الزمن بالذات. واش راح نقولوا؟ اللي هي نفسها الفالور تاع لو طون هذاك. داكوغ. الوغ انت لما تقول يعني في لو بريزون دو ناراسيون وشنو هو الهدف تاعو كي دار هو البريزون دو ناراسيون؟ واش راح نقولوا؟ راح نقولوا رياكتواليزي ان ايفينمون. واش معناتها؟ راح يحيي لنا الاحداث التاريخيه يعني اللي كانت في الماضي وراح يستخدمها في البريزون باش يحيي لنا هذيك الذكرى. داكوغ. كيما نقدروا يعني تاني نقولوا انه استخدمنا البريزون دو ناراسيون بوغ
actualiser et rendre vivant le texte. d'accord. هذه بالنسبه للبريزون. كيما تكون يعني في لامبارفي نقولوا pour description. هذه هي. نجو الان للسؤال الثالث واللي هو اسكو لوتور اي اوبجيكتيف او سوبجيكتيف، يعني اسكو هو راهو غايب في النص ولا راهو حاضر. هنا كيفاش نعرفو؟ راح نعرفو من خلال لا لي موداليزاتور، يعني لي فيرب دوبينيون، لي زادجيكتيف ايتترا ايتترا. الا كانوا كاينين هادو معناها راهو الكاتب راهو حاضر في النص، اللي هي كما نلقاو جو مو موا. هادو يعني الاشارات، يعني لي زانديس، هاد المؤشرات راح نلقاوهم في النص. مي الا كان غايب يعني اوبجيكتيفيتي، واش راح يكون كاين؟ راح ما نلقاوش كاع لو برونون انديفيني اللي هو اون كيما راني دايرت لكم. راح نلقاو لا فراز ديكلاراتيف يعني الجمل التصريحيه الى غير ذلك، يعني سواء راح نقولوا ليه ابسون ولا راح نقولوا عليه بريزون. هذه هي. الان نجي المميزات النص التاريخي. في المميزات النص التاريخي عندنا اللي هي سي كاركتيستيك، اللي هي المميزات. عندنا اول حاجه لي نوم بروبر اللي هما اسماء العالم. عندنا لي بيرسوناج اللي هما الشخصيات مصالح الحاج، راكم على بالكم. وعندنا لو ليو يعني الاماكن. هادو هما لي زيفينمون امبورطون، يعني راح نلقاو فيه الاحداث المهمه. وهاد الاحداث تجي بعد كل تاريخ في النص، يعني بعد 1942 مثلا ولا 45 يكتب لك حدث مهم بعد كل سنه. عندنا ايضا لي دات، راح نلقاو لي دات وراح نلقاو لي زانديكاتور دو طون اي ليو، يعني كما راكم تشوفوا اللي هما واش نقولوا لهم ظروف الزمان والمكان. هادو هما سوجور لا ا اي سي، هادو هما. وراح نلقاو المميزه الوحيده يعني اللي تميز بالنص هي الكرونولوجيك دي زيفينمون. هذه اهم حاجه، واللي هي تسلسل الاحداث زمنيا. تلقاو يعني تواريخ مرتبه متسلسله. هذه هي. كما كاين حاجه واحده اخرى ثاني حابه نقولها، واللي هي النص التاريخي راهو ماهوش غير نصوص تاريخيه على الاستعمار والثوره برك. كاين في اي دومين، يعني في لو سبور، في اي حاجه. يعني ما تهزوش هذه الفكره الخاطئه. هذه اللي حبيت نوله لكم ليها. نجو الان الاهم يعني كلمات تتكرر في الفرنسي. عندنا الكلمه الاولى اللي هي لي كولونيزاسيون اللي هو الاستعمار. عندنا الكونكيت اللي هو الاحتلال. عندنا الريزيستانس اللي هي المقاومه. المساكر هي مجزره. عندنا كادافر اللي هي الجثه. عندنا لا ريفوليسيون اللي هي الثوره. وعندنا الكومبا. وعندنا ايضا مانيفيستاسيون. كما تقدروا تزيدوا ثاني لا باتاي اللي هي المعركه. هذه برك تحبوا تزيدوها. دونك راح نخليكم هنايا مع كابتور تحبوا ديروهم، اللي هو اللي راح يكون على اهم الاسئله المتكرره. نتوما حاولوا ديروا كابتور وتزوموه مليح، راه كاين لا ريبونس. شوفوا عندكم لا كاستيون، عندكم لا ريبونس، وعندكم لا جوستيفيكاسيون. ما عليكم غير انكم تهزوهم برك مليح. هادو كاع راهم يعني تحت مؤطرين من عند اساتذه اللي هما 7 اسئله. انا ما قدرتش نكتب لكم كلش، الوغ ديروا عليهم كابتور وهكا نتوما ثاني تستفادوا. وعندكم هذا ثاني هذا المخطط يعني او ليكم نواري بلون مالوغوزمون يعني. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم هاد لا فيديو. نتمنى ان شاء الله يا ربي ما تبخلوناش بجامي كومونتير. تهلاو في روحكم، تهلاو في قرايتكم. سلام.